السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد ان شاء الله، وهذا الفيديو هذا غادي يكون كيهضر على المافيات اللي كيحتكروا السوق المغربية واللي كيدخلوا الماطر جداد من الغربة. والهضره غادي تكون على الهوندا ADV 350 الموديل 2022. الثمن ديال هذا الموتور هذا في المغرب، ملي سولت الدراري في ال page وشفت حتى واحد الدري دار عليه واحد الفيديو، ما تيقتش، بقيت كنقلب لقيتو بانه فعلا داير 13 مليون في المغرب. وهذا الفيديو هذا اللي درت لكم الدراري غادي نديروا ليه عملية حسابيه، من اللي غيخرج من الغربة حتى غادي يدخل المغرب شحال غيطلع. غنمشيو لل site ديال الديوانه، غادي نحسبوا ال transport، غادي نحسبوا كلشي. اولا الموتور بشحال حاطاه الهوندا، ها بشحال حاطاه، هذا هو الثمن ديال الموتور بشحال حاطاه الشركة ديال الهوندا، 6349 اورو، يعني تقريبا اللي هي واحد 6.5 مغربية. هذا هو الثمن دابا باش محطوط في الغربة. غادي نمشيو، حنا عارفين الديوانه عندنا طالعه في المغرب بزاف، غادي نمشيو للديوانه، الموقع ديال الديوانه، وغادي نحسبوه بشحال كيديوانه هذا الموتور. بقاو معايا هكاك. دابا غندخلوا للموقع ديال الديوانه وغادي نمشيو للشركة ديال الهوندا. طلع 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 طلع، غادي نمشيو عاوتاني نديرو الموديل اللي بغينا، نقلبوا عليه هنايا، كيطلعوا لك بزاف ديال les modèles، تقلب على الموديل اللي بغيتي انت باش تعرف الديوانه بشحال غادي تقام عليك. يعني ال total ديالها راه كيكون مكتوب كلشي، ها هي، كليكيو عليها. غادي نكتبوا الموديل، ضروري تكتبوا الموديل باش يطلع لك 14/10/22، هادشي اللي كتبان لينا الهوندا حنا غنكتبوه هنايا، غنديرو valider هكاك. شحال؟ 22000 درهم و55، يعني 2,041,000 ريال. هذا هو الثمن ديالها. زيد الدراري، بالنسبة راه كنحط ريالات ديما في الانستغرام الدراري على بزاف ديال المواضيع، مابقيتش كنحطهم في ال page. ها هو الانستغرام ديالي، اللي بغى يفهم اكثر يدوز عندي. نكملوا الدراري، شحال قلنا دايرة؟ دايرة 6.5، زيد عليها 2 المليون، شحال؟ 6.5، 7.5، 8.5، غنزيدو عليها حنا 10,000 درهم ديال ال transport، هي 9.5. ولاش كتباع ب13؟ لاش كتباع ب13؟ واش هذا كاع احتكار لهاد السوق ولا ما فهمتش انا شنو هاد الشيء هذا؟ واش هذا احتكار ولا شنو هو؟ واش هادي سرقه عين بين؟ واش خارج ب6 ولا ب13؟ واش كيتزاد اكثر من النص؟ هاد الشيء راه بزاف، هاد الشيء هذا انا جاني والله حتى بزاف، والله ما فهمناش حنايا شنو هو السبب ولا شنو علاش. واش هاد الشيء كامل رباح؟ واش هاد الشيء كامل رباح ولا كاين شي واحد كيبيعو بالثمن هذا وبغى يفسر لنا شي حاجة اكثر من هذا الشيء؟ حنا درنا ليه عملية حسابيه كما هي كاملة، درناها، حسبنا كل شيء، حنا ما لقينا حتى شي حاجة ما نسينا. نزيدو مليون، 10.5، واش غتربح انت يا 5 المليون في موتور 6 المليون؟ ولا متفقين بيناتكم ولا ما فهمتش انا شنو هو السبب؟ والله ما فهمت لحد الساعه، انا ما فهمتش. واتقوا الله في عباد الله، الناس اللي تيبيعوا الماطر، اتقوا الله في عباد الله، باش يرزقكم يكون حلال. الدراري هادشي انا راه كيبان ليا ما عرفت كيدير. اتقوا الله في عباد الله. وشكرا الخوت، هذا الفيديو درتو قصير بحال هكا باش نوريكم انا هاد القضية هادي ما تفهمتش ليا. شفت واحد الدري يهضر عليها قلت لاش نهضر عليها حتى انا. ان شاء الله والعشران.